السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة المعلم. في فيديو اليوم باش نركبوا انستالاسيون تاع سونتروا. مانيش باش ناخدو انستالاسيون حاضر ونركبوه، علاش؟ خاطر الانستالاسيون اللي يبيعوا فيهم مش باهين. يبدا الخيط معناها من داخل جويد، دوب يتجبد دوب الليش معناها يتقص من داخل. باش نركبوا خيوط، باش ندبروا خيوط باهين ونركبوه بالخيط. برشا سكليستية وغفاصة ما ينجموهاش مع الخدمة هذيا، ياخذ الانستالاسيون حاضر ويلحموا ويركبوا، ما ينجمش يركبوا بالخيط. اليوم باش نشوفوا الطريقة كيفاش معناها الانستالاسيون تاع سونتروا ركبوه بالخيط. كيما تشوفوا الانستالاسيون هذايا ملفق للي ما عادلهوش. شوف كيفاش معدينهم الخيوط في وسط فوق الفيشة من فوق، معناها الخيط يتشعبط الفوق هكا. هذا يخوف، يعمل ماس، ينجم يحرق لي الكاسات. على هذاك كان مشكلة الكورون متاع السونتروا مقلقاتك ولا تحب تتعلم معناها كيفاش تركب الخيوط متاع السونتروا، كمل الفيديو هذا للاخر ما تفوت منه حتى دقيقة. وكانك ماكش مشترك ولا اول مرة تتفرج فينا، ابوني للشين يوتيوب، فعل الجرس باش يوصلك اشعار بفيديوهاتنا جديدة، لايك للفيديو، كومنتير كان عندك سؤال ولا استفسار. شوف كيفاش الخيوط ما عادش فيهم منتشين، هذوما يخوفوا على الماس، يخوفوا على برشا حاجات، على ماء، على فهمت كيفاه. باهي تويكاش باش نعملو، تويكا باش نحيو الانستالاسيون القديم، باش نحيوه الكل. عنا الحدود هذوما نبعدوهم بالتورنيفيس باش نخرج الخيط، نخرجو من البلاصة ومن بعديكا بالمكوى. الحديد هذايا معناها اللي شاد الخيط نبعدها بالتورنيفيس كيما هكايا ما فيها شيء، ونخرج الخيط من البلاصة نتاعو معناها كيما انا نعمل في الفيديو وانت طبق. وبعديك بالمكوى نحيهم الخيوط الكل تاع لي بوبين الكل. هذايا فيها زوز بوبينات ما يمشيوش مضروبين، تمشي معناها بالبوبينة واحدة متاع ضو والبوبين هو طونسيون. باهي عندنا الفيشة هذايا معناها الخيوط متاعها دوريجين باهين، مشكلتها كبيرة ما تركبش في الكاسات متاع السونتروا. شوف الفرق ما بين الفيشة هذيا الكبيرة وما بين متاع السونتروا. باش نعملوا له احنا باش نتحايلوا عليها تويكا، ناخذوا ابرة، تبدا ابرة ولا مخيط كيما هكا، ونحيوا الفيشات الصغار اللي في وسطها. هذوما فيشات راكبين جوهم باهي ومن نوعية باهية اللي يبيعوا فيهم ما يصلحوش تاع الجمعة والسبت. هذوما حاجة دوريجيك، حاجة باهية. نحيوهم معناه نحيوهم الكل، نحيو حاجتنا باربعة خيوط كاتفيل. ماذا بين الكوليرات يبداو الكوليرات كيما متاع السونتروا، واحد احمر وواحد اصفر، وعنا لكحل سورتي. معناه كوليرات يبداو كيف خاطر برشا غفاصة معناه ينجم مولا الموتور يتيح بسكليست غفاص ما يلقى الكوليرات متاع الخيوط، خاطر هما معناها مقمرين الخيوط بالكوليرات ما يفهموش فهمت، يفرعسلو الموتور يدخلها له بعضها. فلذلك ماذا بين الكوليرات يبداو كيف على الشيء الياتي، فهمت، على احتياطا. الفيشة الكبيرة سينا حين منها الفيشات الصغار ما عادش باش نحتاجوها. باهيش باش نعملو تو ريت الفيشة متاع السونتروا باش نركبوا فيها الفيشات اللي نحيناها من الفيشة الاخرى. عندنا السنة هذيا نقعدها باللبرة هذيا باش تكب، باش معناها الفيشة تدخل وتشد بلاصتها ما عادش تنح، فهمت كيفاه. عندك السنة ما ننساوهاش، فما سنة نقعدها شوية باللبرة تشد بلاصتها، ريتها ما عادش تخرج الفيشة. ندخل الفيشات في بلايصهم معناها نفس الكوليرات. الاخضر هذا باش نعملوه ماس، لارونجي بوبين هو طونسيون، الازرق كابتور، والخيط لكحل سورتي. هذه الفيشة متاعنا سيئة. تو باش ندخلوهم الخيوط في الكفر كاع، ندخلوهم في الكاوتشو لكحل. هذايا معناها كفر كاع كيما تشوفوا جوهم باهي. عندنا زوز خيوط لهنا وعندنا الماس والسورتي من الشيرة الاخرى. هذايا الماس الحمناه في البوبيناج. عندنا اللحمان متاع الماس هذايا صعيب شوية بالمكوى ما يتلحمناش. نعملو هذايا ناخذ تورنيفيس نسخنو في النار لين يحمر ونلحم به، خاصة البلاصة هذايا معناها صعيبة شوية بالمكوى، ما تمشيش بالمكوى خاطر لازمها سخانة، لازمها تسخن برشا البلاصة هذايا.
نسخن تورنيفيس ونلحمها لين حمار التورنيفيس ورجل لها امورها جوها به. عنا الخيط نتاع الهوت تونسيون ندخلوه من هنا، ندخلوه من تالي لين يطلع من قدام. ريت كيفاه؟ هذا الخيط لارونجي نتاع البوبينة الدخلانية الهوت تونسيون، البوبين اللي بالفاصم هذايا. عنا السنة نتاع البوبين هذايا اللي يجي فيها الخيط مقطوعة، على هذاك باش نلحموها ديريكت في الخيط الجويد. هاكا سيء لحمناها جوها باهي. ما هي الخطوة القادمة؟ ماذا سنفعل الآن؟ تبع الفيديو للآخر. الخيط الأحمر من تالي نرجعو نحطو في بلاصتو ونسكر عليه هاك الحدود هذوكم اللي حليناهم وخرجنا الخيوط بقيلة تويكا نغلقوهم. عنا الخيط هذايا متاع الماس كيف نسكر عليه بالحدود ونعديه في الكاوتشو، نعديه في الديريت هذا في الكفر قاع ندخلو ونخرجو من غاديك. هاكا خرج سيء. هذاك الاصفر ماس، وعنا الاحمر هو تونسيون، وعنا الازرق هذايا باش نزيدو نركبوه. هذايا بوبين متاع الضوء، هذايا البوبين متاع اللوميير متاع الاضاءة. عنا بوبين وحدة تمشي هذايا متاع ضوء، الاخرين محروقين. من بعديك نعديوها من هنا الخيط كيف نعديوها من تالي ونسكروا عليه بالحديدة ونجملوهم الخيوط الكل مع بعضهم بطريقة منظمة، معناها ننظموهم ما يبداوش داخلين بعضهم كيما هكا بالضبط. الخيط الازرق كيف نعديوه في الحلقوم في الكفر قاع. ريتوها الخدمة كيفاه تجي، معناها الخدمة سيء كملناها، خدمة نظيفة تك تك. هكا التلفيق والتغفيس الواحد من كله تنحى. تويكا باش نركبو الشربونة الكابتور هذا، ندخلو الخيط فيه من تالي، ندخلوه فيه من تالي كيما هكا. من بعديك ندور الخيط متاعي نحطه في السوديرة ونلحم بالمكوى، شوية رصاص شوية قصدير وتك تك تيك تاك حط في الساك. معناها ما توحلش معاها برشا القطعة، ساي فضها تك تك وسايب صالح قوله هز موتورك وانده. فهمت؟ هاك الفيشة مريقلة، ما عادش الخيوط يتشعبطوا الفوق، الخيوط متعدين دور يجيك، معناه جوك باهي. نركب البوبيناج متاعي في بلاصتو. برشا يستناو في الفيديو متاع الموديفيكاسيون، موديفي لومبراياج الجزء الرابع. الفيديو هذيك قلت لكم ما تهبط كان ما يوصل الجزء الثالث 1000 لايك، ما فوتناش 150 لايك. اللي ما عملش لايك يعمل لايك باش نقص لكم شويه، مش شرط توصل الفيديو هذا 500 لايك. يظهر لي 500 لايك مش برشا، 500 لايك نجموا نوصلوا لهم. اللي ما عملش لايك يعمل لايك. وقت اللي نلقى 3000 مشاهده ونلقى 100 لايك، معناها فما سؤال يطرح، فما 3000 تفرجوا وما عملوش لايك. يا خويا اللي ما عملش لايك يعمل لايك وخلينا نهبطوا الفيديو. جوك باهي. باهي تويك نركبوا الفيشة متاع السورتي هذه، تركب في البوبين كادر. نرجع الكاسات متاعي تويك، معناها نكملوا نركبوا الفولون ونتستيو التريسيتي، نتستيو الكورون. كيما تشوفوا الكورون يقدح جو باهي هاكا، معناها الكورون يحرق حسيدة، يحرق غابة مش حسيدة، جو حفالي. نتستيو توا هذه البوبين متاع الضوء متاع اللوميير، نتستيوها بانبوبة صغيرة، معناها تيستور نخدمو بها. نحطو خيط في الخيط الازرق وخيط في الماس كيما تشوفوا تضوي بشوية الدنيا، معناها الشمس ما يظهرش كيما تشوفوا فيها، خاطر ندور بيدي قاعد كي يخدم الموتور تولي تضوي بالقدا. ريتوها كتضوي شوية خاطر ندور بيدي، معناها الموتور مش قاعد يدور. على قد ما يدور الموتور على قد ما تزيد الفولتية تزيد تقوى الحاصل. وجوكم باهي. فيديونا اليوم سيء،
نكمل نتقابلوا في فيديو جديد. إلى اللقاء. ما تنساوش لايك